ان شاء الله نبرمجوا مقابله وديه للفريق الوطني، المنتخب الوطني الجزائري هنا في مدينة وهران، باش ننطلقوا ب يعني حمله تحسيسيه، يعني les Jeux تاع البحر الابيض المتوسط، اللي راح ان شاء الله تكون عرس كبير للرياضة بصفة عامة.